بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله العظيم. سبحان الله والحمد لله. حسبي الله ونعم الوكيل. إخلاص بأعوذ وبالبسملة، معوذتين بالبسملة، فاتحة شريفة بالبسملة، أسماء النبي بالبسملة. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا الله، الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، الخالق البارئ المصور، الغفار القهار الوهاب، الرزاق الفتاح العليم القابض، الباسط الخافض الرافع المعز، المذل السميع البصير الحكم، العدل اللطيف الخبير الحليم، العظيم الغفور الشكور العلي. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش الكريم. الحمد لله رب العالمين. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، والغنيمة من كل بر، والسلامة من كل إثم. اللهم لا تدع لي ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا سقما إلا شفيته، ولا عيبا إلا سترته، ولا رزقا إلا بسطته، ولا خوفا إلا آمنته، ولا سوءا إلا صرفته، ولا حاجة هي لك رضا ولي فيها صلاح إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. آمين يا رب العالمين. الحمد لله الذي علا فقهر، والحمد لله الذي بطن فخبر، والحمد لله الذي ملك فقدر، والحمد لله الذي يحيي الموتى ويميت الأحياء، وهو على كل شيء قدير. يا ذا الذي كان قبل كل شيء ثم خلق كل شيء ثم يبقى ويفنى كل شيء. يا ذا الذي ليس كمثله شيء، ويا ذا الذي ليس في السماوات العلى ولا في الأرضين السفلى ولا فوقهن ولا تحتهن ولا بينهن إله يعبد غيره. لك الحمد حمدا لا يقوى على إحصائه إلا أنت. وصل على محمد وآل محمد صلاة لا يقضي على إحصائها إلا أنت. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
أحصن بها روحي وجسدي لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أقي بها نفسي وأهلي ومالي لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ملجأ كل هارب وخائف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أضعف بها كيد من كادني لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أزيل بها مكر من مكر بي لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أهين بها من أهانني سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لا إله إلا الله لا إله إلا الله الجليل الجبار. لا إله إلا الله الواحد القهار. لا إله إلا الله خالق الليل والنهار. لا إله إلا الله إلها واحدا ونحن له عابدون وراكعون وساجدون وصابرون وشاكرون. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني. اللهم إني أسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل وأعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إني أسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العلم وخير العمل وخير الثواب.
وخير الحياة وخير الممات، وثبتني وثقل موازيني وحقق إيماني وارفع درجتي، وتقبل صلاتي واغفر خطيئاتي، وأسألك العلا من الجنة. آمين يا رب العالمين.